بفلوسنا، بفلوسنا. ذاك كل مذيع لازم يتكلم باسم الشعب، ما كانش اسمه جبان، اسمه حقير. لا عنده الإنسانية. يضربوا فينا في رمضان بالكاف. هذا شعب مسلم، هذه حكومة إسلامية. هاي يضربوا في الإسعاف، حكومة إرهابية في الماكلة برا في marché central، كل واحد يبيع على كيف، كل واحد بالعاني. السياسة نعرفوها. طلعنا بوليس كلنا احنا عملنا الضوء. هاي البوليس ولا هذاك شد الناس، ما يهمش الناس. شوف الانسان العاقل، الانسان العاقل لا يتهم الناس. احنا نتكلموا بصفة عامة. في كل ميدان ثم الطالح والصالح، في كل ميدان في عائلتك ثم الطالح والصالح. احنا ما نتهموش الناس، اما الشرفاء يقفوا، نعيط للشرفاء. تطهير البلاد. ما يسالش، ما يسالش. كل الفساد. عيشوا كليب، ما يسالش. كل المحافظة. كل السراق. مش لازم تاكلوا الكافيار، يعطيكم كلمة. احنا لازم نتهم. احنا نحبوا القضاء. كلوا رشدة يا شعب التونسي. هو الوحيد. عيشوا عباد. اللي يتهم وهو اللي يحط الحرب وهو اللي يحاسب. وعساكم وخلاكم. اما لازم يكون قضاء نزيه ونظيف. مش القضاء اللي يسيب التكاري ويسيب عبد الرحيم الزواري ويهرب السيد العدل. مش القضاء اللي حاجتنا بيه، احنا حاجتنا القضاء. سيد يسيد وش مع السيد؟ قضاء نظيف مع السيد. شد الضابط سمير. الاحترام ما تسيدش الخاص. نتكلم على القناص الضابط سمير. لا. خبوه تو ما فماش ريحه. عاود عاود الثورة، عاود عاود الثورة.